اذا رجع بيك الزمن، شنو ممكن تصرف تصرفت في يوم من الايام تلغيه، ما تعيده؟ الطيبه. مرات اكو اشياء بصورة لازم. عامة لو يا ناس معينين؟ لا، بصورة عامه. الطيبه لازم تعطيها اللي عنده طيبه. هاي المستحه الغي، تعامل بالمثل. يا اخي، كلها تعالم الطيبه. إيه طبعا، احنا بهاي الساعه. شايف هذا الايديه بعدهن بيهن دسومه من زادك. إيه. هاي إيه، شوف شوف، ترى مسلمة مو من بخل وعوز. ها. الترى نجسمها ونحطها على المصلى. اشما نتسوق يزيدون اللي يسيرون، الوادم عندنا كثرة والترب قل. اللي يشهبنا شرط قبل 3 ايام ياخذ لوسته وشده ما قلت.